بيسووها قهوة هذه. شو دخلك انت؟ هذا فيلم كبير قبيح. قباح؟ تقباح واحد قال لك راح تقباح توفيق. سيريج العود تيفيشي. توفيق شو دخلك؟ ها اسكت عليها. طريق الخروب. المحطة قاعة عباد الجلال. Station عباد الجلال. الاتجاه النافور. Destination les cascades. أنا متوحشين طريق خروب. عيادة الولادة. Prochaine station maternité. فكرني بن يونس هذه الطلعة هذه. طلع ميوزك حميد. لا مازال ما وصلناش، ما عرفتش حسبنا رانا غادي عند فيصل، مازال ما وصلناش. لا ما غادي عند فيصل. انا وصلنا الإذاعة. هي يقيس داك ال ticket هنا توفيق، شو توفيق كيعرف يقيس، شوف المزبلة. Voilà très bien mon fils، بارك الله فيك. Toujours كي نجي هاد البلاصة هنايا نتفكر عمي حازم رحمه وسع عليه، كان يسكن في هاد الدورة هادي اللي هنايا هادي. الله يرحمك عمي حازم، كي رحتو نتوما راح معكم الشهر نتاع رمضان. الله يرحم عمي حازم، الله يرحمه ويوسع عليه. انا كيف كيف قلت والله الحليب الحليب كاين normal، الناس تديها هكاك normal عادي. وراه غسل البقرة شتا. شتا راس البقرة شتا توفيق. وتاع بكري هذه الطحانه هنا. كي شكون نتوما راكم في مدينة سيدي بلعباس راكم تمشوا les DZ، راك فاهم؟ الرحى كنا نجيو نطحنوا واحد الوقت عندهم الحمص. هادو يبيعو تاع انا يعجبوني من les bouchers انا حاينه منا غير ال boucher شنو قاعد تشوف روح شوف. كاين واحد يبيع مطلوع fraîche بابا هنا نوريكم، هاو هنا كي جمولين ندو عليه، ولا هذاك اللي نعتكم عليه تاع طريق تلاغ اللي جاي في ال coin بصح تاع مغنيه تاع خطره يجي خطره ما يجيش، فاهم؟ كي نولو ندو من هنا ندو عند هذا هنا، هذا هنا عنده مطلوع شباب، كي نولو ندو عليه المطلوع. عجبني هاد البلاصة فيها غير ال boucher، ال boucherie وانا نقول. الزليج تاعنا ماشي تاعكم، الزليج تاعنا ماشي تاعكم. لا هذه غلط توفيق. صحيح عطيناكم كيسموه داك، عطيناكم الشاب خالد، زين عطيناكم داك المونغوليان تاع كيقولوا له داك مونغوليان تاع فوديل، il était jamais هذاك اللي était jamais algérien، هذاك فوديل هذاك ماشي جزائري، هذاك il était jamais algérien، يقول لهم انا algérien. زيد قلتو منا بزاف صوالح ولد عمي، بقى غير الزليج ثاني تلفتونا فيه. انا راه الشيطان les mécréants قوم يهودا عمي، هنا كاع ما والله on est très fiers d'être algériens والله العظيم. Hop là. شوفوا شوية l'ambiance. الوفلا انا غير الشوا هنايا، هما كانوا قالوا الوفلا راها طافية الحياة parce que رمضان.